الله اوقاتكم متابعينا الكرام، تحياتنا لحضراتكم. حاليا جهز وتوفر عندنا موديل ضمن وجبة الدرجة الاقتصاديه، غرفة ست ابواب، طابق واحد، ارتفاع الكنتور 2.20 متر، الطول يكون 3 امتار و15. زواية الملابس تكون باب قلاب بارتفاع الكنتور، اسفلها مجر بهالشكل. هذه قطع الغرفة: چرباية وملحقاتها خمس قطع، كومودي ايمن وايسر، تاج عالي اضافة الى تاج ناصي، سرير الموديل بلاويدي اسود ست رجلين. ميز مراية هذا الموديل يحتوي على بابين اضافة الى مجرات عدد اثنين. الجزة وميز البلازما تحتوي على بابين بهالشكل هذا. نفس ما تشاهدون، الموديل هذا متكون من تسع قطع. خارج هذا الموديل يكون MDF 5 ملم، الدواخل تكون معاكس خشب ابيض 3 ملم. شغل الغرفة نفس ما نوهنا عليه اقتصادي، صبغ يكون حراري درجة أولى. داخل هذا الموديل يحتوي على رف نظام فتح وشد، الغرفة يكون قفيص، إضافة إلى نغمادة.